عشان تشرب سوجو مع أصحابها وتاكل رجلين فراخ كوري حركين. زوجة الشاب الغني بتدفع لناس يشتروا من فرشة آنا. في نص يوم بس كل المأكولات البحرية بتخلص، وأنا تخلص شغل بدري ومبسوطة بالمكسب. تعزم صاحبتينها على أكل شارع وتطلب طبق رجلين فراخ حراق قوي لجيني. شكل رجلين الفراخ مغري، وجيني تستغرب من الشطة. أنا تلبس الجوانتي وتاكل واحدة بسهولة، اللحمة تنزل من على العظم. جيني تجرب والحرارة تملأ بقها. رغم الحرقان ما تعرفش توقف أكل، لقمة ورا لقمة. في البيت ابن جيني يحذرها ما تبقاش واضحة عشان أنا ما تشكش، لكنها ما تهتمش. تاني يوم تكمل نفس الخطة. أنا تلاحظ إن الزباين هم نفسهم وبيمشوا من غير باقي. تمشي وراهم وتكتشف إن جيني هي اللي بتدفع لهم. تعاتبهم وجيني تقول إنهم بس عايزين يساعدوها. من بعد التحقيق شغل الفرشة وقع بسبب إشاعات إن الأكل مسموم، وحتى بنص السعر محدش بيجي. عشان كده جيني عملت كده. وفجأة المدرسة تتصل وتقول إن بنت أنا اعتدت على طالب. أنا تروح وتجري وولادها يحكوا إن الولد استفزهم بفيديو أنا وهي راكعة ووقع نفسه. أنا تصدق ولادها وتقرر ما تبقاش ضعيفة. تاني يوم فيديو لبنت أنا ينتشر والإعلام يشوه الحقيقة والمدرسة تسكت. بنتها تتعرض لتنمر إلكتروني وتنهار. أنا تروح تترجى الست لكنها تشتمهم وتقول إن أنا ممكن تركع عشان ولادها. اللحظة دي تفوق أنا، تقرر تواجه وتقاوم. أنا مش هعيط،